برضو النادي المصري وكان الاسماعيلي يا كابتن كانوا بيعانوا في فكره انك اللعيبه ما بتاخدش مستحقاتها، موجودين مش عارف لا سيبك من دي دلوقتي خلاص، ما ده برضو انسى بيأثر. القصه، لا انسى القصه دي. بيأثر يا كابتن. هو النادي الاسماعيلي دلوقتي احسن حاجه عملها ان هو جاب جريده، ده اول خطوه في الاصلاح. انا بقول لك بغض النظر بقى هو ده اللي هيسيطر على اللعيبه وهو ده اللي هيبدا يظبط كل اللعيبه اللي هي كانت موجوده. انت دلوقتي كان عندك المصري السنه اللي فاتت مع حسام حسن، قبل ما حسام حسن يمسك كان بيصارع على الهبوط صح؟ طب جه حسام حسن قعد بالفرق، مش حسام حسن جابوا، المفروض عشان جيبوا اقوى من حسام حسن سواء اجنبي او مصري. فانا بقول لك ممكن الصفقات دي كلها برغم ان هي قويه جدا بس المدرب مش هيقدر يعمل بيهم حاجه، لان هم اعلى من المدرب. وصلت ولا ما وصلتش؟ المدرب اللي هو كابتن ايهاب جلال. بس فانما انا بقول لك ممكن يكونوا لعيبه جامده جدا وصفقات، بس انت مش قادر تسيطر، مش قادر تعمل الانسجام، مش قادر تعمل التوليفه الصح. واخد بالك؟ فتفشل. جريدو مع الاسماعيلي يا كابتن لا جريدو بص، انا بقول لك انا يعني لمست الراجل ده في ماتشين وديين لعبهم قدامي، من طريقته وطريقه ادائه وان هو بيقف على الخط وما بيسيبش وما بيفوتش الهوا. انا بقول لك السنه دي هيبقى نقله جامده جدا للنادي الاسماعيلي، وده اكبر مكسب من اي صفقه. ماليش دعوه بالصفقات اللي عملها النادي الاسماعيلي، اهم صفقه عملها هو جريدو. وعلى فكره الراجل ده هيخلي الدوري المصري السنه دي له طعم. ما هو انت حلاوه الدوري المصري السنه دي ان انت تلاقي جريدو، تلاقي فريرا، تلاقي كولر، تلاقي تاكيش جونياس. لما كل واحد له مدرسه وله فكر هتلاقي الفرق كلها بتعلى، الكره بتعلى. فاصبح ما دلوقتي عندناش اسبان كتير، احنا كان في الدوري كابتن مدربين ما كانوش بيجوا كتير. ما عشان فلوسهم. ما برغم انه جايب $25,000 تخيل. مش كتير. ده احنا كنا، ده الراجل بتاع السنه اللي فاتت اللي جه في اول موسم كمان ممكن اكيد في الاهلي ما كانش بياخد كده. لا اعلى. كان بياخد اعلى. بس هي بقى ارزاق. هنا ما دخلش فيه سماسرة، يعني هنا ما فيش سماسرة دخلت، عشان كده الراجل قال لك انا عايز كذا. معقوله؟ السماسرة موجودين يا كابتن في كل حاجه، ما هو مين اللي يعني اكيد يعني مثلا هياخد $5,000 وبقى قسطه $25,000. وسيط. ده راجل له قسط. الخمسه دلوقتي حلوين. ده راجل هو تلاقيه ده شغال من غير سماسرة. خلي بالك مفيش كده، الناس دي ما بتشتغلش كده يا كابتن. يبقى ناس السماسرة اللي معاه محترمه.